ملح خميرة بسم الله الرحمن الرحيم. عاملين كمية كبيرة مش صغيرة. بالمغربي اسمه كسكسي. في بيت العيلة بيسموه مبروم، ولكن كمان ماما بتعمل منه نوعين، مسرودة ومخروطة. دلوقتي هي ماما بتعمل المبروم عشان هو بيقولوا عليه مبروم لأنه بيتبرم بالطريقة دي. في مرة تانية هعمل لكم المسرودة والمخروطة. انتهت مرحلة البرم، دلوقتي احنا بننزله بحاجة اسمها ديارة المبروم. انتهت المرحلة الأولى في البر، كانت بديارة اسمها ديارة واسعة، دلوقتي اسمها ديارة ضيقة. بتنزل الدقيق من المبروم أو الكسكسي. دي المرحلة قبل ما يتحط المبروم أو الكسكسي على البخار، يعني في حلة البخار مخصوصة للكسكسي أو المبروم زي ما بيقولوا عليه. المرحلة دي مرحلة إن إحنا حاطين المية في حلة الكسكسي أو المبروم علشان تبخر. هنا المبروم أو الكسكسي بعد ما خلصنا فيه بر حطيناه في حلة البخار علشان ياخد نص ساعة سوا. كده الكسكسي بعد ما خلصناه من على النار فككناه، وهيتحط عليه الزبدة السايحة والحليب. الشكل النهائي للكسكسي المغربي على طريقة ماما. أتمنى يعجبكم.